حميد ابوي مثل ما هو ابوك وابوي، وجاي اشوفه. خويا صير عون على جبر الخواطر. بري منك ابوي. بري. اسمع جواد، وليد، الدنيا تنطيك بقد ما تريد من عندك، بس انت تريد تاخذ منها من غير ما تنطي. وخر. قلت لك ما. هالنبليس هالنبليس قلوا للتريد يصير. لا يسحب علينا الخوة بالطشرة. لا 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 يتحب علينا الخوة بالطشرة. تعبت الأم مثل ما تعبت الأم مثل ما تعبت أم الجام. تعبت الأم مثل ما تعبت أم الجام. تقضي اللي الحسرة تدفع بحسرة، الفلح ما عندها غيرة وتحكي ويا الفار. مو صافي حليبا يطعن الشجرة، مو صافي حليبا يطعن الشجرة. الزموني بقفاي، الزموني بقفاي استرحبه وعطار. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. المجاف الحطايب ينشوي من الدخان. المجاف الحطب ينشوي من الدخان. هي من الله تقتل حوبة الفطرة. يجوني ونوم يسوت رزق فاهم شوف شوف. اي والله بالموادع غشيم وما اخذت عذره. اخذ رايهم حتى اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح. اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح. النفس لو ما رضوا يتعبوا ما جره. شمس البصرة تطلع، شمس البصرة من تطلع تنشف الماي. ويجيني صويحبي بسوالف المرة، ويجيني صويحبي بسوالف المرة. اوقف بالشمس، اوقف بالشمس وادرس مجال فيها. اي والله يا عمي، كل شي يهون بس لا تعرق العشرة، كل شي يهون بس لا تعرق العشرة. فطيرة متعيد من يجون ضيوف، ان شاء الله يا أيوة. وتهلهل لحد ما تترس السفرة. الما شاب دفو ببيت اهله يرتاح. كان الأداء بصوت أحمد جعفر عوف النصيراوي، كلمات الشاعر المبدع علي المنصوري. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي.